بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راه عندنا شلايض كما راكم تشوفوا وبينكم في الخير ان شاء الله، وربي يبارك لهم في مالهم. نقول لهم اليوم راني خايف يا خوتي، راني خايف مع العجوزة هذه، هاي مصباح تقول لي الماكلة الماكلة، وراني نتبع فيك وراني نشوف وراني كذا. خفت اليوم، ما بالش واش راح تقول لنا مع الاخرانية. سمعت، نقول لها ان شاء الله ربي يبارك فيك ويشدك في ولادك وربي يحفظهم وربي يرزقهم من حيث لا يحتسبون. اللي متزوج ربي يبارك فيه، واللي مازال ما تزوجش ان شاء الله ربي يجيب له من الخير ان شاء الله، وان شاء الله يجمع بيناتهم في الخير ويجيب لهم كاع ولاد الحلال ان شاء الله. عندنا مثوم، روح وليدي روح، ها هو مثوم تاعك حاجة. ها وليدها قال لي يما تحبك، ما باليش عليه، واش درت لها؟ واش درت لهم؟ واش درت؟ والله ما درت لهم والو يا خوتي. ها شوف، الله يبارك، وعندنا الشريبه نتاعنا كيما راكم.